بوخارست is a city break. كثير طيبة الخلطة تبعها، من أجمل المباني المعقولة تشوفوها بحياتكم. لقيوا لها شيء بعد جديد أكثر. We should go! بوخارست وحدة من كتير مناطق بالعالم بتقسم رأي الناس لاتنين، قسم بيعتبرها ما فيها شي وما بتستاهل الواحد يزورها، والقسم التاني بعده لليوم بيعتبرها ليتل باريس. سو تعالوا نشوف مين اللي معه حق، وما تنسوا تقولوا لي رأيكم بالكومنتس. بتعرفوا شو أحلى شيء ببوخارست؟ إنه قد ما هي قديمة بتحسوا كثير بالهيستوري اللي كانت هون، فلازم أسأل تشوف شو أكثر القصص المهمة اللي لازم نروح عليهم. أنا وعم بتمشى بهيدي المنطقة تعرفت على محمد، شاب أردني عايش هون وعنده مطعم، فاستفدت من الموضوع وسألته وين لازم روح. For eating something traditional is the Chimiju Park here, Okay. Terestro Park. And the parliament they told me. Yes, it's very big and very nice. Thank you so much Thank you, محمد. thank you, It was thank you very very nice seeing you. Thank you. Bye. نسيت خبركن كيف تعرفت على محمد. آخر شيء كنت متوقعته ومتوقعة أشوفه ببوخارست أرجيلة. يعني محمد هو صاحب المطعم اللي عنده أرجيلة. شفته وينية لحين هون هوكا. وهيدا اللي خبرنا إياه عن الشيشة ببوخارست. It's growing, Okay. but it's a big interest of to the shisha in Romania. صرت أعرف شو أول مطرح لازم روح عليه، وكل الطريق كنت عم شوف طرقات ومباني كتير حلوين. مشينا بس 10 دقايق من السنتر تبع بوخارست، وصلنا تنشوف أجمل بارلمنت بالعالم وأكبر بارلمنت معقول تشوفوا بحياتكم. لحظة. نحن وصلنا قدام البارلمنت وتفرجنا عليه من برا، وتقلكن هيدا من أجمل المباني المعقولة تشوفوها بحياتكم. إذا معكم وقت وباقيين أكثر منا ببوخارست فيكم تاخذوا تيكت وتفوتوا تتفرجوا عليه من جوا، لأنه أكيد بيستاهل. هلأ صار وقت نشوف الأولد تاون يلي أنا بصراحة كنت كتير محمست لها، واللي هي السنتر تبع بوخارست. تعمرت بالقرن ال16 ومع أنها مليانة تاريخ وثقافة، بس بذات الوقت هالمنطقة متمدنة وفيها حياة، ومشان هيك ما بكون عم بالغ إذا بقول إنه هي أحلى شي هون. بقلب الأولد تاون ببوخارست في شارعين بيميزوها عن كتير مناطق أوروبية تانية. هدول الشارعين ما بيناموا، تنين مثل السبت، الصبح مثل بالليل، بضلوا الجو فيهم كتير حلو لأنه مليانين ريستورانتس وبابز وكلابز وما بيسكروا. نحن وعم نبرم بالأولد تاون تعرفنا على راي، شاب لبناني عنده باب بقلب هالستريت، سو قعدنا معه شوي وسألناه عن رأيه ببوخارست. بوخارست is a city break. منا sea destination, منا beach destination. It's a mix فيها كل شيء. هيدي المنطقة بالتحديد الأولد تاون ببوخارست هي فيها vibe كتير قوية. It's almost like a weekend every day. عنده نايت لايف حلوة. They know how to club. Whoever comes over here بيلاقي في شيء حلو، بيلاقي في شيء connection بيربطها. it's fun. كملنا ليلتنا عند راي وخلصنا داي 1 بقلب الأولد تاون، بس فلينا بكير لأنه عنا بعد كتير قصص نشوفها بكرة. داي 2 ببوخارست وعينا كتير بكير اليوم لحتى نلحق نشوف بعد كم شغله. اول شيء جينا عليه هو الارك دو تريومف اللي هو ثاني اكبر ارك باوروبا من بعد اللي موجود بباريس. وبدي اخبركم انه قوس النصر او الارك دو تريومف اللي اليوم بنشوفه بكتير مدن بالعالم وبنتصور حده مثل ما انا عملت اكيد، هو بالاساس اخترعوه الرومان وكانوا يعمروه لما يصير عندهم حدث مهم مثل ازمات امبراطور او استلم امبراطور جديد. والارك اللي عم نشوفه ببوخارست مثلا تعمر تيمشوا تحته القوات اللي حققت الاستقلال لرومانيا.
بس توصلوا على هالنقطة من المدينة في شغلة تانية بتقدروا تعملوها، وهي إنه تشوفوا البارك الكبير اللي بيستقب على يمين الأرك. تمشينا هلا بباركينج مايكل 1 اللي هو دغري حد الارك دو تريومف. هيدا البارك بيمرق فيه ليك كتير حلوه، بتقدروا تتمشوا هون وتقضوا وقت، تشوفوا الطبيعه الخضراء والحيوانات اللي عايشه هون، وكمان المونومنتس اللي معمرينهم، واهم شيء انه هو بيوصل المدينه من الميلتين، سو بتقدروا تقفوا العجقه وتجوا تتمشوا فيها. بعد ما خلصنا من الارك ومن البارك صار وقت ارجع على الاولد تاون حتى اقدر دوق اكل تراديشنال، بس قبل في شيء كتير مهم تذكرت لكم اياه. مثل كل المناطق الأوروبية بوخارست فيها كتير عجقة، وفي كذا وسيلة تنقل فيكم تستعملوها مثل التران، الترامواي، المترو، الأوبر، تاكسي، anything. بس لأنه في عجقة كتير لقيوا لها شيء بعد جديد أكتر وفيكم أنتم كسواح تستعملوه كتير هين، الالكتريكال سكوتر. بس أنا صراحة ما رح استرجي أطلع عليها لأنه رح ضحي أكيد. بكفي انه تنزلوا ابلكيشن على يور موبايل تقدروا تستعملوا هول السكوترز او حتى الالكتريك بايكس الموجودين بكل المدينه. هالابلكيشن بتسحب مصاري من حسابكم انتم عم تستعملوا البايك، وبس تخلصوا منها تتركوها على جنب الطريق تما تضيعوا وقت وتوصلوها على مكتب معين. واهم شيء انه مزبطين الطريق لتقدروا تسوقوا البايك او السكوتر بامان. منا قصة جوع، بس حبيت دوق كذا تراديشنال ديش من هون، وجينا على الاولد ستريت. هلا نقيت واحد بلحمه والثاني سي فود. هون في بيف معمول بخلطة الواين اللي هن مشهورين فيها، وهون في الماسلز كمان معمولين بجارليك وواين على طريقتهم، ولانه هول كمان مشهورين كتير بكل الاريا تبع البلاك سي. رح بلش باللحمه. توميتو صوص مع واين. شوي حرة بس I love it. ممكن تنعلق قاسية شوي، متطول حتى تتبلع، بس سوري بس بركي الصوص مع البطاطا ساعتها أهين. عكا. هلا قبل ما أكمل هيدا البليت ضروري أدوق هون لحتى أقلكن عنه. واو. هي أطيب كتير اكسبشنال هيدا. لانه ماني كثير جوعانه واللحمه شوي قاسيه، رح خلي هيدا على جنب وكمل على المول. كثير طيبه الخلطه تبعها. خلص تصوير، خلينا قاعد اكل على رواق. قبل ما نفل شفنا كذا شغله على السريع، منهم ستافروبوليوس تشيرش، مطرح ما حاطين اثار من كل الكنايس اللي تهدمت ببوخارست واللي بتلاقوها بقلب الاولد تاون. حتى دغري في كارول كوبيري اشهر ريستورانت هون، قدرنا نشوف الاركيتكتشر تبعه اللي بتميزه عن غيره، بس كان عجقه وما قدرنا ندوق الاكل فيه. برات الاولد تاون مرقنا من حد مبنى الصحافه الحره اللي هو من اشهر المباني الشيوعيه بالمنطقه، بيوجهوا فيها التمثال اللي عمروه تكريما للمقاتلين اللي حاربوا ضد الشيوعيه برومانيا. واكثر شيء زعلنا انه ما كان معنا وقت نشوفه هو قصر دراكولا بترانسلفانيا، لانه بعيد 3 ساعات عن بوخارست وعايز نهار كامل تنبرم فيه. مشوارنا ببوخارست بيخلص هون، وهيدي المدينة فاقت توقعاتنا بشوارعها الحلوة ومبانيها اللي كلهم هيستوري، بس هيدا مش يعني خلصنا من رومانيا، لأنه بعد كثير مطارح بدنا نجي نزورها. بليز إذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا فولو وسبسكرايب للبيج حتى تقدروا تشوفوا كل الفيديوز اللي رح ننزلهم.